نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. درسنا اليوم أسئلة وأجوبة عن الأسرة. الأسرة بمعنى عائلة، وفي الأردو يقال family. يعني هذه الأسئلة وأجوبة متعلقة بالأسرة. يعني حينما تريد أن تسأل أحدا عن أسرته وعن والده وعن جده وعن إخوته وعن أخواته، فإذا يعني ستستعمل هذه التعبيرات التي نتعلم وندرس اليوم. مثلا هل تعيش مع والديك؟ هذا من عاش يعيش عيشة يعني وعيشا، یعنی کیا آپ اپنے والدین کے ساتھ رہتے ہیں؟ هل تعيش مع والديك؟ وللمؤنث هل تعيشين مع والديك؟ نعم أعيش مع والدي. نعم أعيش مع والدي. أم تقول لا بل أعيش مع جدي وجدتي؟ ممكن تستطيع أن تقول لا بل أسكن مع جدي وجدتي. الجد يعني أبو الأب، وجدة أم الأب. كم فردا في عائلتك؟ يعني فردا، كم فردا؟ فرد جمع أفراد، يعني كم شخصا في عائلتك، في أسرتك؟ في عائلتي 5 أفراد، في أسرتي 5 أفراد. ماذا يعمل أبوك؟ ماذا يعمل أبوك؟ يعني ما عمل والدك؟ ماذا يعمل؟ ما شغله؟ فتقول أبي معلم، أبي معلم. أبي مهندس. معلم الذي يعلم الناس، يعني مدرس. أبي مهندس، مهندس يعني الذي يعمل الهندسة. مهندس يقال انجينير. أبي متقاعد، متقاعد الرجل الذي تقاعد عن العمل. هناك يعني كما أنكم تعرفون في المصانع وفي الشركات وكذلك وفي يعني دائرة الحكومة الناس يعملون يعني إلى يعني وقت خاص، فإذا مثلا وصل إلى يعني عمر العامل إلى 60 أو 50 فهو يتقاعد عن العمل ويترك العمل ويذهب إلى البيت ولا يعني ويقعد هناك ولا يذهب للعمل. يقال له متقاعد، وفي الأردية ريتاير، لأنه تقاعد عن العمل. الآن هو لا يعمل، تقاعد، قعد، جلس في البيت. كم أخا لك؟ لي 3 إخوة. لي أخوان. لي أخ واحد. ليس لي إخوة. إذا كان لك يعني 3 إخوة فتقول لي 3 إخوة. لي أخوان، میرے 2 بھائی. لي أخ واحد. إذا كان ليس لك إخوة فتقول ليس لي إخوة، کوئی بھائی نہیں ہے. هل أنت أكبر إخوتك؟ يعني هل أنت أكبر من إخوتك؟ نعم أنا أكبر إخوتي. لا بل أنا أصغرهم، يعني أنا أصغر من إخوتي. لا بل أنا أوسطهم. أوسط يعني الذي يكون في الوسط. میں سب سے بڑا، أنا أكبر، أنا أصغر سب سے چھوٹا، أنا الأوسط سب سے درمیانہ. ما هو تسلسلك في العائلة؟ ما هو تسلسلك في العائلة؟ یعنی فیملی میں آپ کا نمبر کون سا ہے؟ ما هو تسلسلك في العائلة؟ أنا الأول في إخوتي، یعنی أنا الأول. أنا الثاني في إخوتي، یعنی بھائیوں میں میرا پہلا نمبر ہے، میرا دوسرا نمبر ہے. هل أبواك على قيد الحياة؟ يعني هل أبواك على قيد الحياة؟ يعني هل والداك على قيد الحياة؟ أبواك، والداك، هل هما على قيد الحياة؟ مثلا هل هو على قيد الحياة؟ هناك تذكر شيخا أم عالما أم رجلا، فتريد أن تسأل، يعني أنت لا تعرف أهو حي أم ميت، فتريد أن تسأل فتقول هل هو على قيد الحياة؟ نعم كلاهما على قيد الحياة والحمد لله.
ہم تقول امی قد توفیت رحمہ اللہ تعالی، میری والدہ وفات پا گئی. کسی کے پوچھیں کہ وہ زندہ ہے تو آپ کہیں گے حل ابواک علی قید الحیات، حل هو علی قید الحیات. ابی قد توفی رحمہ اللہ تعالی. کم عمن لک، آپ کے کتنے چاچو ہیں؟ عم جمعها اعمام. لی عم واحد عم او لی عمان ام لی ثلاثة اعمام. کم عمتا لک، آپ کی کتنی پھوپھیاں ہیں؟ لی اربع عمات، 4 پھوپھیاں. کم خالا لک و کم خالتا، کتنے ماموں اور کتنے خالہ ہیں؟ خال جمعها اخوال، خالہ خالات. لی خال واحد و خالتان. ما هي لغة بیتک، یعنی کیف، ما هي اللغة التي تستعملون في البيت فيما بينهم، یعنی الانسان الذي هو مثلا يسكن في مكان هو يتكلم بلغة العربية مثلا بلغة الأردية، وأما في البيت هو يتكلم بلغته الأم، يعني باللغة التي ولد فيها، مثلا لغة بيتي الأردية أم العربية البشتوية السندية. نص، هذا نص يعني مضمون في الأسرة، هذا نص في الأسرة. على كل طالب أن يحفظ هذا النص ويذكر يعني هنا يعني ويتعرف علينا نفسه ويذكر هنا اسمه واسم والده يعني وعمره وكذلك أين يعيش كيف يعيش. يعني كل طالب لازم عليه أن يذكر هناك يعني تفاصيل أسرتي، مثلا اسمي صالح واسم والدي عبد الرحمن، مضى من عمري 12 سنة، میرے 12 سال ہو گئے. مضى من عمري 12 سنة. اعيش في كنف والدي، کنف بمعنی سرپرستی. اعيش في كنف والدي وأسرتي تضم 8 أفراد. تضم بمعنى تشتمل 8 أفراد، 4 بنين و4 بنات. یعنی والدی موظف، والدی موظف بمعنى ملازم. الذي يوظف يعني موظف، الذي يوظف يعمل يعني موظف حكومي گورنمنٹ ملازم. في دائرة الكهرباء، في دائرة يعني شعبة، في دائرة الكهرباء كإلكتريك. وأمي ربة بيت، ربة بيت يعني هذا من مذكر من رب، يعني التي تقوم بأعمال البيت يقال له ربة بيت. امی ربۃ بیت یعنی میری گھریلو خاتون کو آپ کہتے ہیں ربۃ بیت. تقوم باعمال المنزل. قام بالعمل بمعنى قام هذا العمل، مثلا قام الاستاذ بالدرس يعني درس، وكذلك قمت بالكتابة يعني انا كتبت. قام يعني بفعل كذا، هناك يعني تذكر كل فعل تريد ان تقوم، يعني قام بالعمل. قیام کے بعد جب بات ہے یعنی کسی کام کو کرنا. قام بفتح الباب، قام باغلاق الباب، یعنی تقوم باعمال المنزل، یہ تفعل باعمال المنزل. اخی الکبیر میرا بڑا بھائی، یدرس فی کلیۃ الہندسہ، کلیہ جمعها کلیات کالج، ہندسہ انجینئرنگ. واختی الکبریٰ معلمۃ تدرس فی المدارس الدینیہ وانا طالب فی الصف الاول. انا والحمد للہ سعید بین والدی و اخوتی و اخواتی. سعید خوش قسمت. التمارین، التمرين الأول على كل طالب أن يحل هذا التمارين ويرسل إلي شخصيا ما كتب يعني ما حل من التمارين. يعني أولا عليكم أن تكتبوا أن تحلوا هذه التمارين على كراريسكم وعلى دفاتركم ثم صوروها، فبعد ذلك أرسلوا إلي شخصيا إن شاء الله سأدقق الكراريس. اختر الكلمة المناسبة مما بين القوسين. هذا قوس، قوس كمان قوسين يعني من هنا إلى هنا، هذا قوس وهذا قوس. يعني اختر الكلمة المناسبة منها ومنها ومنها مثلا في أية منطقة
الآن يعني لازم عليك أن تملأ